في المساحة بين الوجد والوجد نبت المجد أغصاناً، ينعت في بستانك يوم ولدت ويوم تبعثين حيا. بين الرامة شمال عكا حيث جبل حيدر يطل على الزيتون ومعاصره، وحمود القرية إلى الشمال الشرقي من الكرك حيث ما زال حمود الأثر التاريخي ولدت يا تيريز. هل تذكرين حكاية الصيادين وجلبتهم قبل الفجر بقليل؟ هل تذكرين عكا المرفأ حيث ولدت والناس؟ هل تذكرين البحر بين السماء ومدخل الجرح النازف؟ هل تذكرين غسان كنفاني وأم سعد؟ هل تذكرين جامع الجزار ومناولة القسيسين في الكنائس؟ أنت بالتأكيد لم تنسي السور يهزأ بالبحر لا يأبه لحبه. جلست إلى البحر، ناجيته، أطلبت يدي يا بحر؟ فأجاب البحر: طلبت أرضاً تغفو في عينيك يا تيريز. قلت في تحد: لو كانت عكا تخاف هديرك يا بحر ما وقفت على الشط. فحملت حلمك واحتضنت صورة والدك الكركي، ومشيت المسافة بين الطفولة في عكا والبندقية في بيروت وأنت ترددين: هذه الأرض تشبهنا حين نأتي إليها، وتشبهنا حين نذهب عنها. في بيروت الثورة تعلمت فك الشفرة، لم تشفقي على الثواني وهي تهدر في بندول الشرق، لم تتزيني لشبابك الناهض خبزاً وكحلة، فلحظك نام بين المدفع والبندقية. المؤابية زفت إليك يا أرض فزغردي، فللمدن رائحة، وعكا رائحة اليود البحري والبهارات، عكا أجمل المدن القديمة. ويا أرض مؤاب، حفيدتك تيريز حملت روحها على كفها وألقت بها في مهاوي الردى تنادي خشم العقاب، وحملنا إليك منك سلاماً كركياً معطراً وكلاماً. هي تيريز تعشق نهراً يعيش منذ الأزل بين ضفتي الوجد، بين البطين والأذين الأيسرين. خبأت يا تيريز كلمة السر، ولما كنت تحركين في الطائرة المخطوفة القلب بين مشاعر متشابكة بين فلسطين القضية والإنسان القضية، وجدتك تتذكرين وجه أمك الساخن وهو يهدهد سريرك في المهد، فتذكرت المسيح ويهوذا الإسخريوطي. لم تمنحك المهمة وقتاً لتتقلبي كثيراً بين خيارات أحلاها مر. صحيح أنك انحست في البدء لزي الممرضات، غير أن زي الفدائي كان أكثر التصاقاً بوجدانك الثائر. لم تنتهي القصة، فالصاعق تاه بين حسابات السياسة ورصاصات العدو اخترقت جسدك الغض. ولما رفضت يدك اليسرى ترك البندقية، أو أن البندقية أبت الاستسلام، أطلقت رصاصات أصابت نتنياهو. في السجن لم تسمحي لجدرانه أن تلوك أيامك، فتعلمت وعلمت ليحيى الإنسان داخل الإنسان. والدك الأبي لما زارك في السجن أبت مروءته أن يلتقط جمر أيامك، بل زاد عليها جمراً. هل تذكرين يا تيريز والدتك وهي تغني لهجين الكركي باللهجة الفلسطينية؟ هي النهر وضفتيه، هي إبراهيم لضمور وقاسم الأحمد، هي أنت. لك يا تيريز هلس في رحلتك الخالدة منا سلاماً، لك منا أن نحفظ الدرس، حتى لو أنك كنت اعتذرت برفق يوماً أن تحتفي بك رؤيا وكاميراتها، وقلت بتواضع القديسين: الزمان مش زماني. طوبى لك أيتها العكاوية المؤابية، طوبى لعكا التي ولدتك وللكرك التي بذرت في الدنيا الثورة والهيّة.